السلام عليكم الخوت. دونك ان شاء الله اليوم غادي نتعرفوا على كورس سير لي روت. دونك ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي ديفيرون كوش دو لا روت، غادي بالاضافه غادي نتعرفوا على الانواع ديال لي شوسي. دونك اول حاجه الخوت عندنا لا شوسي. شنو هي لا شوسي؟ اي لا بارتي دين فوا دو لا كومونيكاسيون افيكتي à la circulation du véhicule، يعني هي هذاك الممر pour faciliter la circulation ديال الفيهيكول ديالنا. Généralement, la chaussée se compose de 3 couches. يعني généralement la chaussée se compose de 3 couches. أول حاجة كنسميوها لا كوش دو رولمون ولا لا كوش دو سيرفاس. يعني هي كتكون في السيرفاس. سي كوش اون كونتاكت ديريكت افيك لي بنوماتيك، يعني هي فين كيمشيو لي فيهيكول ديالنا لي لو بنوماتيك دو فيهيكول et la charge extérieure. Il est composé d'une couche de roulement et d'une couche de liaison. يعني هاد الكوش دو رولمون ولا الكوش دو سيرفاس يعني هي كتكون عندها الكونتاكت افيك البنوماتيك ديال الفيهيكول ديالنا، يعني هي اللي كتلقى لينا هادوك لي كونترانت ديال الفيهيكول ديالنا. دونك كتكون من دو كوش، كاينه الكوش دو رولمون وكاينه الكوش دو ليزون ولا الكوش دامبريناسيون. بالنسبه للغول ديال هاد الكوش دو رولمون كاين les efforts de cisaillement provoqués par la circulation، يعني بحال كتمتص لينا هادوك les efforts de cisaillement provoqués par la circulation ولا كتلقى imperméabiliser la surface de la chaussée، assurer la sécurité, l'adhérence et le confort. bruit et uni، يعني كتأسيغي لنا لا sécurité و لو confort. بالنسبة للغول ديال الكوش دو سيرفاس، il a pour rôle essentiel d'assurer une transition avec les couches inférieures plus rigides. يعني هذا هو الغول ديال الكوش دو سيرفاس. بالنسبة لا couche de base، la couche de base est une couche intermédiaire permet le passage progressif entre couche de roulement et couche de fondation. Elle reprend les efforts verticaux et répartit les contraintes normales qui résultent sur les couches sous-jacentes. يعني بحال كدير لا ريبارتيسيون ديال هادوك لو شارج ديالنا، يعني ماشي يكونوا كونسونطري في ان سول بوين. بالنسبه للغول ديال الكوش دو باز، بالنسبه للكوش دو باز لي غول ديالها هو سيبورتي ديريكتومون لي شارج دي ترافيك، حيت هادوك لي شارج دي ترافيك يعني ديريكتومون كينزلونا على الكوش دو باز، يعني هي كتريبارتي لينا دوك لي شارج ابري ما كينزلو كتريبارتيهم، كدير لا ريبارتيسيون. دريناج انترن، يعني الدريناج تو سكي ريلاسيون افيك لو. ترانسميسيون دي شارج à la couche de fondation، يعني après هادوك لي شارج اللي كينتجو لنا على كي ابليكي بار لي فيهيكول، هاد لا كوش دو باز كدير لهم لا ريبارتيسيون، يعني après ما كدير لهم لا ريبارتيسيون كتريبارتاو على الكوش دو فونداسيون والكوش دو ولا لا كوش دو فورم. بالنسبه لا كوش دو فونداسيون il a le même rôle que celui de la couche de base. La couche de base et couche de fondation forment le cours de la chaussée. يعني le cours de la chaussée شنو هو la couche de base avec la couche de fondation. بالنسبة للغول ديال الكوش de fondation c'est la transmission des charges vers le sol، يعني كديرنا يعني بحال كوش كدوز لي شارج لكوش الاخرى، يعني لا حتى هي كدير لا ترانسميسيون دي شارج فيغ لو سول. لا كوش دو فورم يعني هي لا ديرنيير كوش اللي كتكون عندنا يعني اوديسو. La décision d'avoir une autre couche sous la couche de fondation dépend de l'importance du sol support. يعني هاد الكوش دو فورم ماشي دائما كنديروها، يعني على حساب السول سيبور ديالنا،
يعني هاد الكوش دو فورم نورمالمون شناهي سميتو، يعني علاش كنديروها بور اوغمونتي لابورطونس ديال الصول ديالنا. ملي كتكون عندنا واحد الصول عندها اون موفيز بورطونس ولا واحد يعني ما عندهاش البورطونس الكافيه باش تلقى لنا هادوك لي شارج، كنديرو هاد الكوش دو فورم بحال كتاوغمونتي لينا لابورطونس. دونك سي بورطونس سول supérieur à portance trafic on n'a pas besoin d'une couche de forme. هادشي اللي قلت لكم دابا، الا كانت عندنا البورطونس ديال الصول يعني سيبيريور البورطونس ديال الترافيك، راه هادشي اللي بغينا حنا. هذيك الطريق حنا اصلا دايرينها غير باش هذاك لي فييكول ديالنا يدوزو بلا ما يكونوا يعني يبان لنا شي حويجات على الطريق ديالنا. يعني خاص البورطونس ديال الصول تكون سيبيريور تكون كبر من البورطونس ديال الترافيك. هنا on n'a pas besoin d'une couche de forme. بالنسبه لك كانت البورطونس ديال الصول ديالنا انفيريور صغر من البورطونس ديال الترافيك، on est obligé d'avoir une couche de forme. يعني il est indispensable d'utiliser une couche de forme pour augmenter la portance. بالنسبه لي ستركتور دو لا شوسي، اشنو هما لي شوسي اللي كاينين؟ دونك هادو عقلوا عليهم مزيان. يا اما كتكون عندنا لا شوسي سوبل. دونك شوفوا هنا une chaussée souple est composée d'une couche de surface en matériaux bitumineux. يعني في الكوش دو سيرفاس كون عندنا دي ماتيريو بيتيمينو اون ديسو يعني فوقها se trouve une assise en matériaux granulaires non traités. يعني كنلقاو دي جي ان تي des graves non traités, des matériaux non traités sur une ou plusieurs couches. Pour ce style de chaussée la qualité du sol support influence. دونك كيف ما كتشوفوا هنا يعني على حساب ليبيسور الفلو تاهو نردو ليه البال. شوفوا الكوش دو سيرفاس وعندنا الكوش دو باز وعندنا الكوش دو فونداسيون وعندنا الكوش دو فورم. دونك l'épaisseur variable en fonction du trafic. l'assise de chaussée grave non traitée يعني هنا عندنا دي جي ان تي. شوفوا يعني لا كونتيتي ديال جي ان تي شحال. يعني عندنا الكوش دو فونداسيون والكوش دو باز. بالنسبة la chaussée bitumineuse épaisse composée de revêtements bitumineux. Les chaussées bitumineuses épaisses disposent d'une assise en matériaux traités ou liants hydrocarbonés. يعني كيكون عندنا دي ماتيريو تريتي يعني تريتي باغ ان ليون هيدروكربوني اللي هو البيتيم d'une épaisseur de 15 à 40 cm. Les matériaux qui les composent étant d'une relative rigidité. Cela permet de répartir les contraintes verticales et de réduire les efforts au niveau du sol support. Donc كيف ما كتشوفوا هنا الترافيك ديالنا هنا عندنا الكوش دو سيرفاس، هنا عندنا الكوش دو باز والكوش دو فونداسيون. بالنسبه للكوش دو باز والكوش دو فونداسيون كنديروهم بدي ماتيريو تريتي يعني دي جي ان يعني غراف تريتي دي جي تي يعني تريتي باغ لو بيتيم باغ ان ليون هيدروكربوني. عاد عندنا الكوش دو فورم. دونك بالنسبه لا شوسي سومي ريجيد يعني السومي ريجيد اشنو كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها الكوش دو سيرفاس يعني دائما ابري كنلقاو الغراف بيتيم غير في الكوش دو باز يعني ماشي الكوش دو فونداسيون الكوش دو باز. يعني الكوش دو باز فيها واحد الماتيريو تريتي بواحد ليون هيدروكربوني اللي هو البيتيم. وبالنسبه هنا الكوش دو فونداسيون كنلقاو فيها واحد الماتيريو تريتي او ليون هيدروليك يعني تريتي باغ لو سيمون ولا يعني كان فرق. il y a une différence ما بين les matériaux traités par un liant hydrocarbonique ou par un liant hydraulique. ملي كنقولوا traité par un liant hydrocarbonique كنقصدوا بها البيتيم، ملي كنقولوا traité par un liant hydraulique كنقصدوا بها السيمون. دونك هنا ردوا البال يعني هذا هو لا ديفيرونس. دونك كيف ما كتشوفوا ما بين الاول والثاني والثالث ما بين السوبل بيتيمينوز ايبيس و سومي ريجيد يعني كنلقاو لا ديفيرونس في نورمالمون في الكوش دو باز الكوش دو فونداسيون يعني لي ماتيريو
يعني كنلقاو اما دي ماتيريو نون تريتي بحال ولا السوبل ولا دي ماتيريو تريتي باغ ان ليون هيدروكربوني ولا وحده تريتي باغ ان ليون هيدروكربونيك والاخرى تريتي باغ ان ليون هيدروليك. بالنسبه لا شوسي ا ستركتور ميكست كاين الميكس يعني composé de matériaux bitumineux en couche de surface. toujours la couche de surface هنا فيها matériaux bitumineux. بالنسبة إلى la couche de base, la chaussée à structure mixte repose sur une couche de fondation matériaux traités au lion hydraulique. يعني الكوش de fondation فيها الماتيريaux traités au lion hydrocarbonique. Ces derniers permet de diffuser les efforts donc les atténuer dans le sol support. وكاينه لا شوسي à structure inverse. La chaussée à structure inverse se compose de 3 couches يعني فيها 3 couches donc ayant un rôle spécifique. La couche de surface en matériaux bitumineux toujours بالنسبة assure l'étanchéité et l'unité de l'ensemble. La couche granulaire A absorbe les fissures de la couche de fondation, empêche ainsi les remontées en fin couche de fondation en matériaux traités au lion hydraulique. يعني كيكونوا دي matériaux traités par un lion hydraulique permet de répartir les contraintes sur le sol. بالنسبة dernièrement عندنا la chaussée rigide يعني كتكون كاملة بالبيطون يعني هي constituée d'un revêtement en béton de ciment. دونك بالنسبة هذه هي اللي فيها الكوش غرانيلير هي هذه بلاتي. دونك دي اسيور نو سومبلان هي لا كوش فيها هي لا ستركتور انفيرس هي هذه. دونك كنلقاو الكوش دو سيرفاس الغراف بيتيمينو كوش دو باز بيتيمينو. بالنسبة كنلقاو بين الكوش دو باز والكوش دو فونداسيون واحد الكوش غرانيلير كيف ما كتشوفوا ها هي une couche granulaire absorbe les fissures de la couche de fondation empêche ainsi leur remontée. يعني هذا هو الدور ديال هاد الكوش غرانيلير. هاهو بالنسبه للكوش دو فونداسيون كنلقاو غراف سيمون غراف ليثر غراف سوندا فولون. دونك هادشي كامل هاد لي ليثر وهاد لي صوندو وداكشي تعرفنا عليهم في الكور ديال السيمون. نخلي لكم اللين الرابط ديالو اسفل الفيديو في لا ديسكريبسيون ممكن انكم تشوفوه. دونك بالنسبه هذه هي ريجيد كلها بالبيطون لا شوسي ريجيد هي هذه يعني بحال كنلقاو واحد الدال اون بيطون كنلقاو الكوش دو فونداسيون حتى هي بالبيطون الكوش دو فورم فونكسيون دو لا ناتور دي تيغان. حنا دابا كنهضروا غير على الكوش دو سيرفاس والكوش دو باز و دو فونداسيون. دونك الخوت نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحصه ونتمنى لكم التوفيق وما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وتفعلوا زر الاشتراك.